ما بطلع عند شيخ وأمير وفلان و businessman فلاني، ما بطلع بالخش وبالدس، بلبس باروك وبحط hat وبسهر بال night club من غير ما حدا يعرفني. لا، بطلع أماكن عامة وبصور أنا وين، وبشوف جمهوري وبسلم عليهم. أكيد أكيد. في الخليج أنا بحب مجتمعي كثير وبحترمه، وخير أكتافي من مجتمعي الخليجي اللي ما قصر معي بشيء. لكن at the same time في فئة كبيرة من الناس عايشين ال double life وبدهم ياني يكون مثلهم، ما فيني، I'm sorry. وفي مشاهير كمان عندهم double life، أنا ما فيني. روان هي هيك، أنا اللي بلبسه على ال social media بلبسه بحياتي الواقعية. ما بطلع بمايو on social media، ما بطلع بمايو بحياتي الواقعية. بحجز لي private pool وفيلا، بدفع حقها، بقعد لحالي. و by the way الحين صار الجمهور ذكي.